مش نافع. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. يا مرحبا اختي، تفضلي تعرفين على اسمك الكريم؟ منال من البحرين. البحرين. يا مرحبا يا مرحبا، تفضلي قولي حلمك. حلمت كأني جالسة على صخرة أو عمود، وارتفع فيني للسماء مرة واحدة، ولين ما وصلت عند منظر إنه كأنه مدينة. كنت أشوف ناطحات السحاب وغيوم. تقصدين اي مدينه؟ السعوديه والمدينه في السعوديه ولا مدينه ثانيه؟ افتح الفيس تاني. لا لا، مدينة ثانية ما عارفة. ما تعرفين. زين، كملي. أيوة. فكنت مستمتعة بالمنظر، وأخذت كاميرتي عشان أصور، بس أول ما فتحت الكاميرا نزلت للأرض. امم وبعدين بعد مرة ثانية ارتفعت للسماء، وبعد كنت أبي أصور المنظر، بس بعد نزلت للأرض. فرحت خبرت أمي، وكنت أقول حق أمي إن أنا رحت سابع سما. نعم. فأمي ما كانت مصدقتني. قمت طالعت في السماء، وكان بالليل، وكانت في السماء غيوم. قلت لها شفتي هذه السماء؟ أنا رحت فوقها. نعم. خلص الحلم. انت خلصت دراسه ولا بعد؟ خلص. طلع. دكتور، انت ناويه تسافري ولا لا دراسه؟ لا، في الخارج. انت ناويه تسافري للدراسه في الخارج او العمل؟ انت كم عمرك اول؟ 26. 26. خلصتي دراسه؟ اي نعم. وموظفه ولا جالسه في البيت؟ آه للحين ما اشتغلت. جالسه في البيت يعني مو موظفه. اي انزين. لا، مو موظفة. بس ما عندك لا نية عندك مشكله صحيه؟ لا لا، الحمد لله. الحمد لله والشكر. اختي الكريمه، انت الظاهر تنتظرين تغير احوالك، يعني من فتره طويله جالسه تفكري في شيء واحد، ان متى تتغير احوالي، متى احقق اسره، متى مثلا احصل وظيفه الى اخره. الحلم يقول لك ان انت راح يجيك كل شيء لعندك باذن الله. طبعا انت عليك الدعاء والطلب، ولكن راح ياتيك هذه الامور كلياتها وانت في بيتكم باذن الله سبحانه وتعالى، وتجيك الفرص كلها مره واحده، مش فرصه مع بعض كلياتهم، يعني باذن الله سبحانه وتعالى. ربما يصير عندك الاسره ولا عمل في فترات متقاربه جدا. ليش؟ لانك انت كنت جالسه وارتفعتي، ما كنت تتحركين، ما قمت باي دور للطيران، وارتفعت ل7 سنوات، معناته راح يكون حالك متغير بشكل ممتاز. وعلى فكره في معلومه مهمه جدا، كلما ارتقينا في السماء كلما اقتربنا لله سبحانه وتعالى اكثر واكثر. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لما في الاسراء والمعراج لما ارتفع، هو كان نعمه ورحمه ومعجزه ربانيه دلاله على تمييزه وحبه من قبل الله سبحانه وتعالى. فانت ارتفعت بنفس هذه الطريقه او بهذه الطريقه في الحلم، فان الله يقربك ويعطيك من عنده الخير والرزق والاسره، والله هو العليم الحكيم. هذا والله اعلم. ان شاء الله. استاذ اياد. نعم. انا بعد بالحلم قبل لا اخبر امي ان انا رحت للسماء، خبرت عمتي. بس يوم خبرت عمتي كنت خفت ان هي تنشر الخبر ان انا رحت لسابع سما. استعينوا على اموركم بالكتمان، يعني حاولوا استعينوا على قضاء حاجاتك في الكتمان. اذا مقدمه وظيفه وانت في بيتكم عن طريق الاونلاين، يمكن اذا متريا احد ان مثلا معين في بالك ان هذا الانسان يقوم بخطوه، اعلمي ان هذا كله راح يجي عندك، ولكن استعيني على امورك بالكتمان، لا تشارك الناس بشكل كبير في امورك الخاصه وامنياتك حتى ربنا سبحانه وتعالى يحققها، والله اعلم. فرصه سعيده، وشكرا جزيلا لاهل البحرين ان شاء كلهم الله. على التواصل. كل اهل البحرين والله على راسنا.